بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآله وهب لي العافية من دين تخلق به وجاهي ويحار في ذهني ويتشعب له فكري ويطول بممارسته شغلي، وأعوذ بك يا ربي من هم الدين وفكره وشغل الدين وسهره. فصل على محمد وآله وأعذني منه وأستجير بك يا ربي من ذلته في الحياة ومن تبعته بعد الوفاة. فصل على محمد وآله وأجرني منه بوسع فاهن أو كفاف واصل. اللهم صل على محمد وآله واحجبني عن السرف والازدياد وقومني بالبذل والاقتصاد وعلمني حسن التقدير واقبزني بلطفك عن التبذير وأجر من أسباب الحلال أرزاقي ووجه في أبواب البر إنفاقي وازو عني من المول ما يحدث لي مخيلة أو تأديا إلى بغي أو ما أتعقب منه طغيانا. اللهم حبب إلي صحبة الفقراء وعني على صحبتهم بحسن السبر. وما زويت عني عن متاع الدنيا الفانية فاسخره لي في خزائنك الباقية واجعل ما خولتني من حتمامها وعجلت لي من متاعها ملغة إلى جوارك ومسلة إلى قربك وزريعة إلى جنتك، إنك ذو الفضل العظيم وأنت الجواد الكريم. اللهم صل على محمد وآل محمد.